تسريحات النتن ياهو. طبعا هذا يلي اوسخ انسان في العالم، اوسخ انسان في الدنيا كلياتها. وقت بيروح كلبه اللي كان موجود، كلبه المخلوع، وبتضل سوريا بدون حدا ما يحميه، فاكيد هاي التصريحات رح تطلع منه. وبحب اقول لك يا نتنياهو انه صرماية اصغر طفل سوري في راسك، وهذا الشيء يلي عم بتخطط عليه ويلي عم بتفكر انه رح تساويه، ان شاء الله وبعون الله الشعب السوري مستحيل يخليك انك تقدر تساويه. شيل قدرات الحكومة وشيل الحكومة الجديدة كلياتها على جنب. في عندك شعب، في عندك شعب سوري مستحيل انه يقبل شيء، ان كان اهلنا في السويدة، ان كان اهلنا في درعا. الشيء المطلوب هلا في اهلنا في السويدة واهلنا في درعا وكل الفصائل يلي لحد الان ما انضمت للحكومة السورية، هذا الشيء عم يلتعب عليكم. هذا الشيء اللي عم بيصير من تأخيركم للانضمام في الحكومة السورية الجديدة. فنطلب منكم تستعجلوا، وكل كل الفصائل يلي موجودة في المنطقة انها تنضم للحكومة الجديدة، لحتى سوريا وخيرات سوريا للشعب السوري ولأن.